السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى الف خير. صلوا على النبي البنات. اللهم صل وسلم وبارك على حبيب الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. شكرا لكم البنات، شكرا les commentaires ديالكم. مبروك عواشركم باش ما تمنيتو ان شاء الله. نشوفوا السمراء. صلى على النبي. اللي بغات قراءة مدفوعة الاجر، اللي دخلت عندي الواتساب، الله يسهل عليها، تخلي لي رسالة صوتية او رسالة مكتوبه، ملي نسالي نجاوبها ان شاء الله. عقدي نيتك وصفي نيتك وان شاء الله يكون فالخير. قلبك تخممك باش ياتيك الله، قلبك تخممك باش ياتيك الله، قلبك تخممك باش ياتيك الله. الله يفرجها على كل وحده والله يعطي لكل وحده ما تمنات ان شاء الله. قولوا امين ان شاء الله. بجهد الله وبرسول الله كل شيء كيتحل. قلبك تخمامك باش ياتيك الله السمراء. رجال الله الصالحين اجواد. قلبك السمراء، قلبك على انتقال من المكان للمكان، وباغا تدوز تكلمي. كنشوفك كدوز تكلمي على شي ذكر هنايا اللي تحبستي انتي وياه، اولا كانت بيناتكم حبسه. كتخمي في المستقبل ديالك، كتخمي على زهر، كتخمي على ميمون باكية بالدمعه عليه. ياتيك الله ان شاء الله بمجمع على طاقة روحانية بين الاوقات مع شي ناس روحانيين ان شاء الله. هاد الطاقة الروحانية اللي خفتيها تكون عندك بالمشاكل، ولكن ان شاء الله تكون عندك بتحقيق ديال شيء يعني كتفكري فيه. كنشوفك السمراء كأن دماغك تبلوكا، ما بقيتش عارفه تفكري، بزاف الاشياء مغيرة عليها. كاينه منكم اللي مغيرة على خدمة، اللي كتشوف في الخدمة على غيار. كنشوف هنايا كتخمي وكتدوي تتكلمي على السيد معجون اللون. معجون اللون هاد السيد هذا اللي كنشوف فيه عنده مشاكل مع وحده. هاد الوحدة هادي اللي كنشوف فيها ديما كدوي تتكلم معاه على يعني دائما انت كتخلط مع المشاكل ديال مشاكل كثيرة، كدوي تتكلم معاه على مشاكل كثيرة. وهاد السيدة هادي كنشوفها اصلا راسها عامر مشاكل. كنشوفك انت كتفكر على طابله المخزن ديالك. كاينه اللي عندها وليدات كتفكر فيهم وهازه بالحمل وهازه بالهم، وكتشوف فيهم وكتشوف لهم ان شاء الله بالخير، وكتشوفهم تابعاهم يعني كيتبعهم بزاف الحوايج، كتبعهم العين، تتابعهم الغيط. كدوز تتكلم على هذا الشيء هذا ومغيره على التريكه ديالها، يعني وليداتها مغيرة عليهم. وكاينه اللي على الوجوه كتقول علاش انا الوجوه فيما نتلاقى بشي وجه يكون فحالو بحال اللي قبل، مال هاد الوجوه هادو معايا. كنشوفك هنايا كانك كدوز تتكلمي على شي تابعه، كتقولي انا عندي التابعة، انا هادي انا هادي. كنشوف هنايا كان عندك المجمع مع الذكر الابيض اللي كنشوف حاليا مشموسه انت وياه، مشموسه انت والابيض على هاد المجمع هذا. هاد المجمع هذا اللي كنشوف فيه هو كان عنده بزهر ودو تكلم على حاجة ثقيلة وحاجه كبيرة بينه وبين المراة الكبيرة، على فرحه، على بيت الفراش، عليك انت بالذات. ولكن كنشوف هنا الامور كانها وقفات، لان كان عنده المجمع على وحده اخرى اللي كنشوف ليه خدمات لي ما بين اللوقات، نقول لك 6 شهور اولا 6 لوقات حتى العام، يعني دارت عام وتعاودت على 6 شهور على 5 شهور، اولا 5 سمانات على 6 سمانات، او 6 ايام على 5 ايام. هنا كنشوفك دويتي وتكلمتي وشفتي لهذا الشيء هذا وكتقولي هذا الشيء ماشي normal. كنتي فرحانة معاه وكنتي زاهره معاه، وكان كيدوي يتكلم معاك يعني بالكتبه، كان كيدوي يتكلم معاك انه باغي يتكاتب معاك، باغي يفرح معاك، باغي يزهر معاك، يعني كل شيء كتشوفي فيه الامور كانت غاده مقاده. كتشوفي حتى انه تقلب عليك بلا يعني حتى شي حاجة. كتشوفي هذا الغيار اشنو سبابه، واش خدمته او لا اشنو، واش كان كيتفلى، واش كان. كتقولي باللي دارت طاقة روحانية باللوقات، والطاقة الروحانية راه دارت شحال هادي وتعاودات وتعاودات. كنشوف هاد البيض هذا اللي كيدوي يتكلم ومشموس عليك انت بالذات، ومشموس على الجماعة بينك وبينه، وعنده حاجة الكتبة غتكون عنده هو بالخير، عنده شي حاجة ربما شي مشروع، او ربما هضره وكلام مع شي حد على شي حاجة ان شاء الله غتكون عنده بالخير. هو ويا جماعة هضره وكلام، واحد فيهم غيسيني شي اوراق على شي خدمة. هنا السمراء كنشوفك كدوي تتكلمي على السمر. السمر اللي كنشوف فيه عنده ارض او لا ملكية او لا شي حاجة كيدوي يتكلم عليها بزهر ان شاء الله. ظاهر هاد السيد هذا. وغايدوي يتكلم معاك على هذا الشيء اللي عنده بالذات، غايدوي غيتكلم معاك على هذا الشيء بالذات بزهر ان شاء الله. انتي كنشوفك لحد الان دماغك مبلوكي عليك، يعني ما عرفتي راسك باش تبداي اولا باش توخري. كملوا قراءة ديال السمراء. الا وصلت حتى لهنا دير واحد j'aime باش يطلعوا الناس اكثر الفيديو، يعني يطلع الناس اكثر. خلي واحد commentaire. كنشوفك قلبك على المجمع بزهر ان شاء الله، ولكن هذا المجمع كتغيري فيه وغيكون عندكم فرحه ان شاء الله عما قريب، بهضره وكلام بينك وبين معجونه اللون ان شاء الله. غتكون عندك فرحه مع معجونه اللون فيها جماعة هضره وكلام. وكاينه حتى البيضاء اللي غدوي تكلمي انت وياها. هاد البيضة هادي اللي كنشوف فيها عندها روحانيات او عندها جواده، كانها غتنطق او غتقول لك شي حاجة. الابيض مازال يكون يعني شي حاجة بينك وبينه، ولكن الا حيدتي واحد السيدة كاينه في طريقك انت وياه، هاد السيدة عرفاتك او كتعرفك. كنشوف هنايا معجون اللون اللي كيدوي كيتكلم على عتبة، كنشوف فيه غادي يكتبها اولا غيدير لها حاجة الكتبة. عندك طريق السمراء، حدا من المشاكل اللي كتكون في هاد الطريق هادي، وغتكون عليها ان شاء الله رزق، غيكون عليها رزق. كتغيري بين الاوقات، كتغيري على حاجة الكتبة ديال الفقهاء، يعني انت من الناس اللي ما كيحملوش حاجة الفقهاء. كنشوف هنايا باللي الابيض مبلوكي ومحبس عليك بالذات، ولكن كي قلت لك حيدي السيدة اللي بينك وبينه ومازال غيكون عندك الخير. كتقولي انا ما عنديش الزهر، انا ما عنديش الخير، انا ما عنديش بزاف الحوايج، ولكن كنشوف هنا مازال ربي غادي يرزقك رزق على رزق، وغتشري شي حاجة بالاوقات ان شاء الله. يعني ربما تشري شي اثاث اولا تشري شي حاجة. كاينه منكم هنا السمراء اللي مشموته على الخدمة، شي خدمة مشموته عليها، شغل ماشي شغل هنايا مشموته عليه، كدو تكلمي عليه. معجون اللون كاين السمر، السمر اللي كنشوف فيه كيفكر في الحاجة الغليظة وحاجه الثقيلة، كنشوف فيه كيفكر في الامور ديالو، كيفكر بزاف الحوايج، عنده هواية هاد الذكر السمر يعني، وباغي معاك الخير السمراء، راه باغي الخير، ولكن شفتو كيشوف الاولويات اكثر، يعني كيشوف في الحياة ديالو اكثر. كنشوف فك السمراء مضغوطه هاد الايام، مضغوطه وحاسه بالضغط عليك، باغا تفرحي، ولكن كتقولي الفرحة ما كتكونش، غتكون عندك ان شاء الله بزهر، وغتكون عندك مجمع مع عيالات، يعني مع نساء غتكون عندك. غير هي حاجة الكتبة اللي كتكون على ايد، يعني على ايد فقيه، كنشوفها ما كتطلعش عندك بالخير. وغتكون عندكم هنايا شي ناس اولا عائلة غيدو تكلموا ان شاء الله على شي واحد ان شاء الله غتكون عنده مكاتبه، يعني شي حد غيكون عنده حاجة ديال الكتبة ان شاء الله. هذا كان فالك السمراء. ندوزو للحنطيه، يعني الحنطيه. عقدي النية ديالك وصفي نيتك، صلي على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اجمعين. ان شاء الله يكون فيها الخير عليكم جميعا. مبروك عواشركم باش ما تمنيتو. قلبك تخمم باش ياتيك الله، قلبك تخمم باش ياتيك الله، قلبك تخمم باش ياتيك الله ان شاء الله. ان شاء الله الصالحين جواد. اللي دخلت عندي تخلي لي رسالة صوتية او رسالة مكتوبة نسالي نجاوبها ان شاء الله. قلبك تخمم باش ياتيك الله الحنطيه، قلبك تخمامك باش ياتيك الله، قلبك على رزق، كتفكري وكدوي تتكلمي على رزق ان شاء الله، كدوي تتكلمي على نفسك، كدوي تتكلمي. كاينه منكم الحنطيه اللي واش فايته فك دايرة ذبيحة اولا شي حاجة، من الاحسن ديري صداقه ان شاء الله، يعني تشري دجاج اولا تشري لحم، طيبيه كسكسو، خرجيه يعني لصحتك، على صحتك. تخمامك على رزق ان شاء الله، كنشوفك غدو تتكلمي عليه ان شاء الله بالخير. فلوسك كتكون ما بين الاوقات، مرة قليله وكل مرة وشنو غا هي ما كتبقاش عندك الحنطيه. مازال حاجة ثقيلة غتدخل عندك ان شاء الله بالخير، غتدخل لك ان شاء الله شي حاجة بالخير، شي رزق غيدخل عندك بالخير. كتشوفي تابعينك المشاكل بزاف، كاين منكم. الحنطيات اللي كيقول لهم ديروا ذبيحه. ف بالنسبة لي انا ما ديريهاش، يعني ديري صدقه لله في سبيل الله، على صحتك، على حياتك، على امورك. ربي يبعد عليك ولاد الحرام وبنات الحرام ان شاء الله. كنشوف فيك الحنطيه، عييتي تقريبا، عييتي تقندشتي بالوقات، غتحبسي الهضرة والكلام حتى المجمع غتحبسيه انت الحنطيه. كتبان ليا صافي بارك عليك، كتقولي تشمت وديما كنتشمت وديما كتشمتي على الحاجة الثقيلة، يعني حاجة الكتبة كتشمتي عليها، على بيت الفراش ديالك، محبسه على بيت الفراش ديالك. كاينه منكم هنا اللي مطلقه او على باب ديال الطلاق. كنشوفك الحنطيه صافي مليتي، هنا كتعطيني مليتي، مليتي بمعنى الكلمة. اللي جا في حياتك يقول لك بغيت وبغيت وبغيت، ولكن كنشوف ما يعني بحال تقولي ما كتكتبش لك شي حاجة او لا، يعني ما كتكملش لك شي حاجة، ديما كتشمتي. طريقك تقريبا اللي جا كيغدرك، او اللي جا كديري فيه النية او لا كديري فيها النية، ولكن كيكون فيها الغدر. غير هو ما تنسيش الحنطيه، راكي بنت الجواد، يعني غير تلقيها تسرح وخلي بنادم اللي بغى يدير يدير، واللي بغى يقول يقول، واللي بغى يعني اللي في جهدو شي حاجة يديرها، لانك يا ربي سبحانه وتعالى. لانك كدور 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 وكتسمعي او كتشوفي بعينيك اللي ظلمك واداك كياكلها في عظامه. يعني دعوتك وخا يدور على اللي دار عليها، كتقبل عند الله سبحانه وتعالى، كيحققها لك ربي سبحانه وتعالى وكيدورها عليهم. بمعنى انه ما تبقيش تقولي صافي انا ما عندي زهر، ما عندي يعني حظ، ما عندي والو. هنا كنشوفك كتشوفي المعجون اللون اللي هو حنطي. هاد الحنطي هذا اللي كيفكر في مشاكل وكيفكر في فرحه على خدمة، فرحه على شي خدمة. هاد الحنطي هذا كنشوفيه كيشوف الوجوه، كيشوف الوجوه وكيشوف على رزق، باغي يدخل رزق على شي وجوه، اولا كيخدم مع الوجوه كثيرة، يعني وجوه مختلفة كيخدم معاهم وكيشوف على فلوس، وفرحته ديما كتكون الفرحة عنده على رزق. كنشوفك هنايا كدوي تتكلمي على قش مرزم، كدوي تتكلمي على شي وجه بين الطرقان. كاينه منكم اللي كدوي تتكلم على شي وجه بين الطرقان، خاصة اللي كتعرف السيد الابيض. الابيض اللي كنشوف فيه كيشوف على فلوس، على فرحه، ولكن الفرحة كيشوف فيها كتجي عندك كتوصل وكتبلوكا. يعني الناس باغيين معاك الفرحة الحنطيه، ولكن هنايا اللي كتعطيني ان انت اللي عندك شي حاجة محبساك ومبلوكياك، عندك شي حاجة انت كتكون عندك ما بين الوقات كتحبسك وكتبلوكيك، ما كتبقاي قادرة تدوي مع حتى شي واحد، واللي كيواعدك بشي حاجة كتقولي ما كيوفيش بها، ولكن كيبان لي عندك شي حاجة هنايا، عندك انت الحنطيه خاصة على الذكر الابيض السمر. كنشوف فيه مغير، عنده هضره وكلام مع مجمع مع رجال، بحال كيدير بالري ديالهم والشوار ديالهم، بالري والشوار ديال الصحاب ديالهم، يعني كيدوي يتكلم بزاف على هذا الشيء هذا. كنشوفك نتيايا مازال غتزهري ومازال غتفرحي، اللي ما عندها حتى شي وجه كنشوف مازال شي وجه ان شاء الله، واللي كتسنى وليدات مازال يكونوا عندها، ورزق على رزق ان شاء الله، رزق على رزق كتشوفي ليه وكتفكري فيه وغيكون عندك ان شاء الله، واخا انت متبوعه عليه. كنشوف عندك هنايا كتزمتي بزاف، كتزمتي وكتخنقي بين الوقات. الامور اللي كتشوفيها كتكون قدامك بزاف، يعني انت من الناس اللي جربتي وشفتي وعشتي، وكانه واخا يكون عمرك صغير او لا كبير، المهم دزتي بتجارب كبيرة وكثيره، واخا تكوني صغيرة غتكوني زدتي بتجارب كثيرة، لان هنا المشاكل صافي فضيتي معاها وما بقيتيش باغاها، لدرجة انك رجعتي قنوعه. اللي كان عندك بسم الله، اللي كان عندك بسم الله، يعني كتوكلي على الله في اي حاجة. فلوسك كنشوف فيهم قليله بين الاوقات واخا تكون كثيرة، يعني انت من الناس اللي حامله ربي وشاكره صراحة. كنشوفك هنا كتفكري وكتدوي وكتكلمي في نجوم الليل، يعني في الليل ملي كيوصل الليل كتخربقي، امور ديالك كتخربق. هنا اللي غنقدر نقول لك فوسختي وعييتي، مدي يدك للحنه وديري يدك ليها الحنة، ديري الحنة، لان هنا بنات باقيين بانوا لي بنات باقي ما مدوش يديهم للحنه. حني وان شاء الله ربي يحن عليك، ماشي غديريها وغتقولي ديريها، قراي سورة الرحمن ان شاء الله ربي يفك الكرب ديالك كيف ما بغى يكون، ربي ان شاء الله يفكو. نكملوا الحساب ديال الحنطيه ان شاء الله. حنطيه الحنطيه، كنشوفك رايك مخالف، كتفكري في مشاكل باللوقات كيغيروك وكتمرضي بسبب المشاكل. كاينه منكم اللي عندها خدمة ديالتها، هاد الخدمة هادي اللي كنشوفك كانك ملي كتمشي لها لا عينيك، كتمرضي فيها بزاف، فيها حاجة الرشان، فيها اللي كياديو في الخدمة، فيها اللي كتادى من الخدمة ديالها. كنشوف كيطير عليك النعاس وكتشوفي على فرحه ان شاء الله، ومازال يكون عندك رزق ان شاء الله. كواقفه معاك الميمه الحنينه، واقفة معاك، كتفكري ودوي تتكلمي على الابيض. الابيض اختي كنشوف فيه كيزهر وعنده الحاجة الثقيلة وحاجه الغليظة وعنده حاجة الكتبة بينه وبين وحده بيضة. هنا اللي طلعت عندي عنده بيت الفراش هذا الابيض هذا، الا كان كيقول لك ما عنديش راه عنده اولا غيكون عنده، لانه كنشوف فيه هذا السيد هذا كاينه وحده بيضة كتزهر عليه. انت الحنطيه مازال عندك هنا زهر، مازال غتفرحي. كاين الابيض طويل من غير الابيض الاخر، كاين شي بيض طويل اللي كيدير الطرقان. وكاينه منكم اللي كدوي تتكلم على السيد الحنطي اللي كنشوف فيه حتى هو مازال يكون عندك معاه المجمع ان شاء الله. اما مقلوب الجنسية، مقلوب الجنسية كنشوف فيه اختي كيتقندش بزاف، دغيا كيتعصب ودغيا كيتغير. وانت الحنطيه راه مشكلتك في الشمتات، مشكلتك انك صافي حيدي عليك الناس كاملين، كاع الناس اللي كيبرزطوك في حياتك حيديهم، بلوكيهم من حياتك. هنا كنشوف مازال شي رزاق يكون بين اللوقات ان شاء الله. عندكم شي حد في العائلة مريض ان شاء الله ربي غادي يشافيه، اللي عندها وليداتها ان شاء الله ربي غيشافيهم. هنا كاينه منكم العازبه، العازبه اللي كدوي تتكلم مع شي واحد في طابله المخزن تحضي راسها، اولا مدوز طابله المخزن، يعني يقدر يكون مدوز حبس اولا شي حاجة. هنا تحضي من تريكه غير شرعية او ولاد غير شرعيين، تحضي راسها، تحضي راسها، تحضي راسها. هنا مازال عندك عتبة عليها هضره وكلام، انت العتبة اللي فيها اصلا متبوعه فيها. كنشوف هنا مازال تكلمي مع شخص هنايا على ادارة حكومية او لا على الشغل ديالك. هنا كنشوفك كي قلت لك كتقنشي باللوقات. كاين هنايا السيد الاسمر اللي كنشوف فيه كيدوي يتكلم حتى هوايا، يعني الناس اللي كتعرفيهم انت في حياتك اغلبية فيهم كيبغيو ينتقلوا من مكان لمكان، اولا كيبغيو يهاجروا من مكان لمكان، اولا كيبغيو يقادوا الامور من مكان لمكان. انت فرحتك الحنطيه كنشوفك عليها العريض، عليها العريض، نعاس كيطير اولا كتنعسي شوية وتفيقي شوية. وهاد الايام هذه بالذات غتكون عندك فحال هكا، كتحبسي بزاف، كتبغي ديري شي طريق وكتحبسي عليها دائما وكتبلوكاي من هاد الطريق هادي بالذات الحنطيه. يعني كنشوفك كتبلوكاي، كتفكري بزهر ان شاء الله في تغيير الاحوال. حضي من الدقدقه ديال العظام، كتدقدقي بزاف، اولا ملي كتفيقي الصباح كتفيقي مدقدقه مطحطحه، يعني ماشي على برجك. ديما ما ديال القران، شرشي عليك في الليل ورشي عليك مع الصباح ملي تفيقي باش توقضي ان شاء الله، لان هنا كنشوفك كتلاقى بك المشاكل بزاف، اولا كتكون في الطريق ديالك المشاكل بزاف. واللي كتمشي لخدمتها وكتحس براسها من الاحسن الا كانت عندك شي خدمة البديل فبدلي، لان فيها غير وجوه الحرام. هاد الخدمة انت اللي كتخدمي فيها يعني وجوه ما هياش. شوفوا ان شاء الله البيضاء هي وفرحها وسعدها ان شاء الله. عقدي النية ديالك وصفيها، صلي على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اجمعين. مبروك عواشركم البنات، باش ما تمنيتو ان شاء الله، ان شاء الله يكون فيها الخير. اللي دخلت عندي وبغات قراءة مدفوعة الاجر تخلي لي رسالة صوتية او رسالة مكتوبة. قلبك تخمم باش يتك الله البيضاء، قلبك تخمم باش يتك الله، قلبك تخمم باش يتك الله يا رجال الله الصالحين جواد ام النوبة. ان شاء الله يكون فيها الخير عليكم جميعا يا ربي. قلبك تخمامك باش ياتيك الله البيضاء، رجال الله الصالحين جواد اما للنوبه. قلبك مالك اختي على قش مرزم، باغا تهزي قشك، باغا تزيدي شي بلاصة، مشموت على بيت الفراش ديالك، يعني كتقولي انا مشموت على المستقبل، مشموت على حياتي. مالك اختي البيضاء تخمامك في رزق مقنتشه عليه. ان شاء الله ربي يفرجها. ياتيك الله مازال بالمجمع، غيكون عندك ديال الخير مجمع ان شاء الله، غيكون عندك بالخير مجمع، غيكون ان شاء الله بزهر وبالتيسير ان شاء الله. كاين منكم اللي غيكونوا في العائلة ديالها او شي حد غيكون شي مولود جديد ان شاء الله. صاده وعاطيه بالصده وكتفكري في الطرقان، بنت الجواد وبنت رجال الله، وكشي حوايج كتفكري فيهم بين دماغك بعض المرات او كيتقالوا لك كتكون هي ديك ما كتيقيش راسك شحال من مرة ومرة. هنا كنشوف اختي المجمع عليك بالدمعه. شكون هاد الناس اللي مجمعين عليك بالدمعه وداويين مكلمين عليك بالدمعه؟ هنا كنشوفك كتبلوكاي باللوقات وكتحبسي، ولكن مازال تزهري ان شاء الله زهر في زهر، رغم انك صديتي على المجمع كامل. كتفكري في راسك، كتفكري في ايامك، كتفكري على رزق. شكون هو هذا السيد هذا اللي كنشوف فيه؟ السيد معجون اللون اللي كنشوف فيه عنده حاجة الكتبة على حاجة الملكية او مشروع. ان شاء الله غتكون عنده شي حاجة ديال الملكية وشي حاجة اولا مشروع، ان شاء الله يكون عنده بالخير والتيسير. هنا كدوز تتكلم معاك شي مرأة مشموته ومغيره بزاف، طايحين عليها عظامها اولا مريضه، كنشوف فيها كدير ابطال اولا كدير يعني كدير تفوسيخه. ولكن شكون هذا المجمع اللي كنشوف فيه داخل عندك بالتخلويض البيضاء وذكوره، يعني رجال وباكين بالدمعه. كنشوف الابيض باغي يزهر وكيجي عندك جهة العتبة اولا كيشوف العتبتك، رغم انه كيصد عليك بين اللوقات وكتقولي صافي صد. كاينه اختي في حجرو المراة اللي كدير شي طاقة روحانية باللوقات، كدير طاقة روحانية وكتزهر عليها. غتكون عندهم شي مرضى هاد السيد الابيض او يكون عندهم شي حد مريض. كنشوف السيد هنا الاسمر، الاسمر اختي اللي كنشوف فيه حذاري من البيضة اللي كتعرف السيد السمر، السمر كنشوف فيه غادي يكون عنده مولود جديد، غيكون عنده مولود جديد وعنده بيت الفراش، عنده بيت الفراش ديالو. اما السيد الحنطي، الحنطي اللي كنشوف فيه داوي مكلم معاك وكنشوف فيه باغيك وكيدو يتكلم معاك انه باغي جواج وباغي معاك شحال من حاجة وحاجه، ولكن ما كتيسرش ليه لانه كتبعو حاجة الكتبة هو نيت بالذات مديوره ليه قبل منك انت، يعني قبل ما تعرفي انت البيضاء هاد السيد مديوره ليه، يعني كدار ليه حاجة الكتبة. كتفكري في شي ارض فيها الجواد وفيها رجال الله، كتفكري وكدو تتكلمي عليها واخا كتقنتشي عليها باللوقات، يعني واخا انت كتقنتشي على هاد الطريق كنشوف كتخمي عليها شحال من مرة ومرة وغتكون عندك هاد الطريق هادي، نسايها دابا من راسك وان شاء الله تكون عندك بالخير. قش مرزم ديما كتفكري فيه، باغا تجمعي حوايجك، كتفكري على تحقيق امنية، مازال على شي رزق ان شاء الله يكون ما بين يديك. كتجيك الغمامة بعض المرات بين عينيك، يعني عينيك بحال كيتسدوا عليك، ما كتبقايش تشوفي حتى شي حاجة قدامك، يعني كديري شي حوايج وانتي ما مركزاش اشنو باغا ديري، لان كتقولي صافي تشمت بما فيه الكفاية، تشمت من الناس، تشمت تغدرت كلشي. الا كانوا هنا رجال كيدويو تكلموا عليك، يعني البيضاء كنشوفك متبوعه هنا لواحد الدرجة كبيرة. كاينه منكم اللي عندها طابله المخزن، كاينه عندها طابله المخزن، كاين اللي غيكون عندها تحاليل. وغيكونوا عندك ان شاء الله بالخير. غدير التحاليل وغيكون عندك بالخير. كنشوفك هنا البيضاء كانك غتسلمي امرك لله ومن بعد حتى شي واحد، ومازال تزهري، كتجيك الحساسية باللوقات، ومازال غتزهري ان شاء الله على رزق. البيضاء ما طلعش لك بزاف ديال الاشياء، ولكن غنشوف les cartes الاخرين اش غتعطيني. قلبك تخبر بشتك الله رجال الله الصالحين جواد اموال النوبة. قلبك على المرأة الكبيرة، قلبكم على خدمة وانتقال من مكان لمكان بزهر ان شاء الله. واخا انت كرهتي، كاين الابيض هنا اللي كنشوف فيه حتى هو كاره، كيطلع عندك الابيض كاره او كره كل شيء، حتى هو كيدوي كيتكلم ودو تكلم معاك على بيت الفراش ديالو بحاجة الكتبة، ولكن كنشوف فيه هنا وقف. وراه اختي غيمشي عند شي حد فقيه او لا معالج، او لا معالج روحاني، او لا هو عنده شي واحد معالج روحاني، فهمتيني؟ كنشوفك انت قلبك هنايا على حاجة الكتبة، على رزق ان شاء الله. كنشوفك كتشوفي على مشاكل اللي كاينه في العتبة، ولكن هاد المشاكل كتحولات ما بقاتش مشاكل، لان كنشوف يعني ان شاء الله غادي تزهري. شكون هو هاد السيد هذا اللي حبستيه ولا بغيتي تبلوكيه؟ هاد السيد هذا اللي كنشوف فيه معجول اللون، اللي مغير ومغير عليك انت بالذات. كنشوف هنا كاين شي مقلوب الجنسية، فلوسو قليله وكيدوي تكلم عليها باللوقات. كنشوفك البيضاء، شي هاد الامور كامل اللي بانت عندي فرحاتني. اخر حاجة فرحاتني لان غتكون عندك فرحه، بانت لي فرحه غتكون عندك في طريقك ان شاء الله من هنا 3 وقات، واش 3 شهور، واش 3 سيمانات، واش 3 الاسابيع، واش 3 ايام، الله اعلم. غتكون عندك فرحه ان شاء الله. وكاينه منكم البيضاء اللي دارت لها التفريقه، دارت لها التفريقه مع السيد الابيض. هنا الابيض هنا كنشوف فيه كيدوي يتكلم على تريكه، كيدوي يتكلم على تريكه، وكنشوف فيه مغير، وكنشوف عنده شي عائلة هنا باكي عليه هنايا، اولا بان لي لانهم باغيين على الفلوس، كيبان لي كيدويو يتكلموا على الفلوس بزاف. واش كاين شي بيض هنا كي عائلته كتاخذ من عنده، اولا طليقته، اولا شكون، الله اعلم. كنشوف فيهم بحال كيبقاو ياخذوا من عنده مرة. هنا شي الامور ديالك عجباتني زوينة، لانها في الاخر طلعت لي عندك بالفرحه ان شاء الله وبالنصره، وغتنتصري، غادي تنتصري ان شاء الله، غتنتصري. وهذا البيض هذا راه اختي راه غيكون عنده، كي قلت لك فقيه. حيدي حتى الدمعة اللي كتكون بين عينيك، اللي كتبكي معاه، اللي لا، حيدي هاد الدمعة هذه اللي كتكون عندك. مازال الرزق يكون ما بين يديك ان شاء الله، مازال دو تكلمي. وغتساقي خبار ان كاينه منكم هنا اللي غيرجع معاه شي ذكر كان سابقا، ولكن شفتو باغي غير كانه يدوز الوقت، كانه باغي يدوز الوقت. هنا كنشوف كاين شي واحد مرتبط بك بزاف، شي انسان مرتبط، ولكن انت ما بقيتش عاطيه اهتمام، معجول اللون، كيفكر فيك وتيخمم فيك بزاف، تيخمم فيك بزاف هاد السيد معجول اللون، ولكن شفتك انت ما بقيتش عاطيه اهتمام. كاين منكم اللي غيطيح بحجره، كي قلت لك مقلوب الجنسية، عليه رزق ان شاء الله. كاينه هنايا هضره وكلام على رزق، على الطريق، على المستقبل ديالك ان شاء الله، وغتكون عندك فرحه وغيكون عندك زهر، والامور غتيسر ان شاء الله بجهد الله وبرسول الله، لان كيبان لي الامور ديالك البيضاء غادي تتنفس. عندك طاقة روحانية باللوقاس، ديريها بخور كديريه، او لا شي حاجة كديرها، او لا قراءة قران، او لا شي حاجة يعني زوينة. هنا بانت ليا ديريها. هنا كيبان لي باللي خاصك الصوم والصلاة. حنا دابا غنصوموا، ولكن الصلاة كنشوف البيضاء صلي، ومازال حيت بيبان بزاف غتفتح عندك ان شاء الله بجهد الله وبرسول الله. ربي اللي كيفتح البيبان، وربي اللي كيكون مع العبد، ربي ما عمرو كيسد البيبان على عبده. يعني كنشوف هنايا كديري الصداقات، واخا تكون عندك غير درهم تعطيها وتبقاي بلاش. كتباني ليا في شكل البيضاء، ولكن ان شاء الله راه عندك فرحه، ها هي الفرحة ديالك واقفة من هنا 3 وقات ان شاء الله. ما تحيريش في الامر، واخا كيتحبس عليك شحال من حاجة وحاجه، كيف ما قلت لك ربي مازال غيفتح لك البيبان ومازال غادي يحل لك شحال من حاجة وحاجه ان شاء الله. اللهم يسر للجميع. كي قلت لكم اللي بغات قراءة مدفوعة الاجر، اللي كتدخل عندي تخلي لي message، يعني رسالة صوتية او رسالة مكتوبة. شكرا لكم. واللي دخلت يعني وصلت لهنا دير واحد j'aime، واحد commentaire باش يطلع للناس، والناس اللي ما دايرش abonné ديرها، لانه باش يبقى دائما الفيديو يطلع عندك فيما نحط يطلع عندك الجديد. مع السلامة.